الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صدق الله العلي العظيم. احنا في البداية نقدم شكرنا وتقديرنا لاخواننا المعامر على حفاوه الاستقبال، وايضا نقدم شكرنا وتقديرنا للسيد رياض بن راشد الحمد الفيحان امين السادة المعامره، لان حقيقة كلامه انا اعتز به. قال انت اليوم خابرني واتصل علي وكلمني بهذا الموضوع، قال انت اليوم تمثل بن حسن وتمثل معامره، وانا راح استكفي بحضورك وما راح احضر. دول ساده سادتك ديرة بن حسن هم جزء من الحكومة، فالقضية هاي انا قولك فيها. اني من اجيت ويا عمامي الدفار، اجيت وياهم مجال وقعدت مع زي ما القضية فيها تفاصيل هواي، واحنا من ندخل التفاصيل يصير كلام زايد وناقص والحكي مو عرب. فانا قبل لا نوصل هنا خابرت ولي خالتك، قلت احنا ما نريد نحاتم ولا نريد نذكر تفاصيل ولا نريد نطلب مطبات، احنا في غنى عنها. اولا تاخذ وقت من عندنا نتعب بالواجب، واكو امور لازم نتجنبها. بالنسبة لاخواننا وعمامنا قعدوا يمي، وانا موضوع مفتهم هالسالفه واحنا قاعدين ما متطرقين على التفاصيل، انا وارد التفاصيل. لكن احنا ما نريد نحرج عن الموضوع ولا نذكر الموضوع بتفاصيل. القضية ما يطاق تفريعتها طقتها سمنا لهم ربع. سيد ادعى طقه بدم، طقه بدون دم، طقه بدم، احنا ناخذ الاكبر شنو الدم. فالمرأة لها مربع تصير دم الملايين. السيد ال6 ملايين للعشيرة، والعشيرة هي تتصرف فيها. يعني سيد مقول يلف الحضور، وكذلك يجوز احنا نمون على خاننا حتى عبادة ناقل. يعني ما يحتاج، انا شايف. احنا نريد نشوف الرضا مو الفعل، الفعل حصل. جايين لاجل ارضاكم خاطركم. تفضلت بكلامك قبل دقائق، قلت احنا واقفين وطين للدربات وعلاقتنا صارت من الخمسينات بس الطرفين. احنا هاي العلاقة لو ما الطرفين معتزين فيها ولو ما لاقين طيب ما استمرت من ذاك اليوم هذا اليوم، صار 75 سنة. نقول الخطا حاصل وجل من لا يخطا، كل احنا خطاؤون كلنا نخطا. فخوالك اليوم يرضيك طيب خاطرك، واكو هاي المرة عندنا خطوة مرة كبيرة بالعمر، لانه هو متزوج صار له 20 سنة. هناك وانت عارفين هذا الموضوع نلم ان شاء الله بحضوره ونقول لك تنوع عيونك لهاي الوادي وهاي السالفة.